السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيدكم مبارك سعيد. هذا صباح العيد. هنا من بعد ما فطرنا، الحمد لله درت لكم هنا هذه تشيز كيك. انا صراحة ما صورت حتى شي حاجة في الخدمة لانني تشطنت وتدركت. هادشي درتو غير نهار قبل العيد، قبل كنت مريضه. هنا درت تشيز كيك ولتحت درت غير كيك، يعني كنت غادي ندير جينواز ما تليتش درتها. درت كيك رقيقه، يعني ما احتاجيت لا نقطعها لا والو، طلقتها في الطاوه ديال الفران. جاتني رقيقه، كيك عادية. هنا درت كيك في les moules صغار، ودورتها بالشكلاط وزوقتها بهذا papier doré. وهناك درت الكعب، حتى هما كنت موجده في حقيقة. ديك العقدة ديال اللوز كنت موجداها ودايرها في الثلاجة، ولكن باش نصايبها زعما بالعجينه ساعة منين تدركت ومرضت قبل نهار قبل العيد بيومين. وليت شديتها وخدمتها غير هكذاك. درت الكعاب وديك الكحكه الدايرة درتهم غير باللوز عاديين. واحد الدايرة فنتها في اللوز concassé، والاخرى درتها اللوز effilé. الكعبة العادية درتها في اللوز effilé ببيض البيض ولصقت فيهم اللوز effilé. وكلشي انا دايرة هنا بالعسل، حتى حاجة ما دايرة فيها السكر البنات. كيف ما عرفتوا انا دائما كندير العسل في الحلاوي، عسل النحل هو اللي درتو فيهم، يعني حتى الكيك حتى هي دايرة بالعسل وكتجي منفوخه عادية كي بحال دايرة فيها السكر. هنا هادو درت البغيوش الكيك، ودرت حداها هنا البغيوش بالشكلاط، والاخرى البغيوش درتها بالكريمه ديال اللوز. وهنا درت la pâte filo، عمرتها بالعقده ديال اللوز النيت. وهذه ديك الكيك النيت خديت منها تشيز كيك وخديت منها هذه لان البنت بغاتها ب la pâte d'amande. la pâte d'amande هذه كيشريتها كيف ما قلت لكم، تدركت حتى الاخر. هادشي صايبته بنهار قبل. هنا الشكلاط شريته للدراري ديال ال nougat من عند اللي كيبيعوا الحلويات، داكشي الحلويات. هذا هربر، انا درته بهذاك المفلق، يعني الزرع المفلق. هاد الكيك صغيرة درتها بداكشي اللي شاط لي على الكريمة ديال اللوز، زدت فيها الطحين وهذا، ودرت هذاك الصابلي مالحة، صابلي مالحة. وهنا درت هنا راه البغرير كنصايب فيه بالزبده البلدية والعسل. البنت كتصور ليا. وهذه الحرشه درتهم صغارين. هنا البغرير والرغايف. وهذه اللي قلت لكم هذه راه العجينة ديال التمر درت بها الملح. donc هنا العصير درنا ديال الليمون مع التفاح طايب، ما فيه لا بنان لا والو. هذاك اتاي مسوس طبعا. وهذه تشيز كيك اللي قلت لكم خدمتها نيت، هي اللي وريتكم الصورة ديالها في الاول. خدمتها غير بالكيك، يعني ما تليش درت الجينواز، كنت غندير الجينواز ما درتهاش، ودرت غير كيك رقيقه. وهي باش خدمت هذيك، وهي باش خدمت الحلوة ديال اللوز ديال la pâte d'amande. صراحة العيد راه حنا غير كنصايبو صافي، ما تحت ماكله. طحنا غير على البغرير هربر. انا كليت هربر انا والولد الصغير عجبو، يلا اول مرة كيتعرف عليه. تعرفوا الدراري ما كياكلوش داكشي، mais داقو عجبو. هنا الحلوة هي كتقطعها اختي. هي la pâte d'amande بالزوينه كتهنيك من الزواق، يعني هي راسها مزوقه راسها راسها. ولكن هذه اللي مشريه صراحة راه ما فيهاش البنه، ماشي بحال صايبتيها في الدار. حيدنا باش تشوفوا الداخل. شتي راه كيك عادية ماشي جينواز، وجات زوينة. الكيك بدانون والبيض وداكشي جات زوينة، غير هي رقيقه. شتي انا راني ما قسمتها على جوج ما والو، هي la couche جات هكذاك رقيقه، درنا couche على couche. وفصلناها la crème beurre مع ال crème pâtissière. هانتوما هادشي راه من بعد الفطور ما كلاوش، وهذا خلاص ما كاينش كاع اللي قاسو. المعسلات ما كاينش اللي قاسهم هاد الحلاوي، الكعبة وداكشي. الكيك حتى هي الكيك يلا وحده اللي كلا منها الولد، هي وهذاك الهامبرغر، هذا الهامبرغر تاعنا القرص اللي فيه الشكلاط، هو تيعجبو الشكلاط داكشي باش كلاها. وهذيك اللي خلاص داقو من جوج راه ما بقات تما. هذه تشيز كيك الشكل ديالها كتجي عامرة ب la crème لتحت هذا، وفوق درت فيه ال sirop ديال ال fraise ديال الدار مصايباه مع الجيلاتين النباتي. وهذا اللي كان. عواشركم مبروكه ان شاء الله باش ما تمنيتو، وعيدكم مبارك سعيد. donc هنا هانتوما هادشي راه من بعد الفطور، حتى حد ما قاس هاد جوج بلاطويات بقاو هكداك، الا كيك وحده اللي كلاها الولد مع داك les brioches وحده بالشكلاط. كيف ما قلت لكم حنا كلينا غير البغرير وهربر صافي واتاي، حتى العصير ما شربناه شي، يعني كاس واحد اللي تشرب، يعني خلاو هذوك نهار عيدكم نهار جوعكم. نهار العيد حق راهي كنشوفوا الزواق وصافي، كنشوفوا غير الطبلة، خصنا نشوفوا الطبلة عامرة ولفنا من الماكلة، راه ما كلاوش الدراري، ما كليناش حنا الكبار ما. والحمد لله. وعواشركم مبروكه. سنة سعيدة.